اذا رح نبدا اليوم بكمل بال SIM power systems. رح نروح على 2014 عشان نحاول نعملها update. الغلط كان المرة الماضيه، والله سكر الباب. 2014 A بيختلف عن 2014. اه بيختلف عن 2014 B. طيب، هي انا هون فتحت هي فتحنا file جديد untitled. خلينا بدنا ناخذ هال components. هلا رح ننزل تحت على ال Simscape، وفي داخل ال Simscape عندنا SIM power systems. هلا احنا بنستعمل specialized technology. الغلط اللي انا عملته المرة الماضية، رحت على ال Simscape components. فهون بهدول هلا موجود عندنا هي ال machines. رح نيجي على ال machines بعدين، رح نحاول عشان مادة ال drive هون، وبدنا نشوف ال machines المختلفه. رح نحاول ناخذ induction motor، وبدي احاول الفصل هذا اذا زبط معنا نحاول ناخذ machine ثاني مثلا غير ال DC machine، يعني ناخذ DC machine، AC، induction، ونحاول نشوف اذا نقدر ناخذ machine ثانيه، نشوف ايش اي machine نقدر نشغلها معنا، بحيث انه هذا مناسب كمان لل projects تبعتكم. نعم. دكتور، كنا ناخذ هذا ال control مع مهندس صاحب، كنا نستخدم Simscape وكنا نضبط اي موتور على اي rotary load. تمام. ونطلع response ال model كامل مع ال transfer function. تمام، اذا بدكم تعملوه ما في مشكله، ما في مشكله. انا بس لاحظته، لاحظت انه ال SimMechanics كنتوا تستعملوا ال SimMechanics. Simscape ما هو SimMechanics جواه. لاحظت انه بصير بطيء، بس على اي حال ما فيش مشكله، شوفوا انتم ايش المناسب كان تستعملوا. هلا رح ناخذ هلا نبني موديل بسيط في البداية. راح اخذ هلا electrical source، راح اخذ هون AC voltage source. هلا هذا زي ما انتم عارفين، هذا هون عندي ال peak، هذا ال peak amplitude، فراح احوله مثلا ل 310 عشان يكون 220 RMS، وراح احط ال frequency 50. هلا ممكن نغير ال sample time، انا راح اخلي ال sample time هلا زي ما هي هون، كانها continuous. AC voltage source، وهذا راح نحطه هون، هذا 220 volt RMS. okay، اذا هي اول شيء. هلا راح اخذ كمان، راح اقيس ال current، خلينا نقيس ال current ونقيس ال voltage. فراح ناخذ من ال library. هلا هون عندي بهدول في عندي elements، او خلينا نضيف load، فراح اضيف RLC series branch. راح احول هذا ل RL load. خلينا نحسب زاويته بحيث انها تكون قديش؟ 45 درجة. حتى نحسب زاويته 45 درجة، حدثوا لي ال calculator يشتغل معي. بس خلينا ناخذ هذا 10 اوم، او حتى خليه 3 اوم، ال frequency 50 هرتز، فبدنا احنا زاوية 45 درجة، فبدنا omega L على R inverse يساوي phi، phi بدناها 45 درجة. فصار بدنا هلا عندي omega L، ال frequency موجودة عندنا، تساوي tan inverse 2 pi 50، L مش معروفة، خلينا نثبت R على 3. فقديش احسبوا لي قديش تطلع معنا L؟ كم milli henry؟ R كم دكتور؟ R رح اثبتها على 3، 3 اوم. 3 على 100 pi. بدهم يطلعوا اثنين متساويين، مضبوط مش هيك؟ فبده يطلع عندي L بدها تساوي 3 على 2 pi 50، اللي هي تقريبا 3 على 314، مش هيك؟ هي تقريبا 1 milli henry ولا 10 milli henry؟ 10 milli henry. تقريبا 10 milli henry، مش هيك؟ تأكدوا والله انا مش عامل شيء غلط، بس صح تتأكد مضبوط. طيب خلينا نحطه 10، هي تقريبا بتكون الزاوية 45. إذا شغلنا مضبوط، إذا الزاوية 45 معناها المفروض يطلع معنا 45 درجة lag بينهم. بدناش capacitance، فرح نخليه RL 10. هي هيك، هي جاهز عندي ال load. طيب هلا راح نحط current و voltage، current و voltage measurement. فراح ناخذ هون ال measurements، راح اخذ current measurement وراح اخذ voltage measurement. ال current measurement هون. بعدين عندنا راح نحط voltage، نقيس ال source هون او نقيس. لو مسكت الخط ونزلته لتحت بنزل، هذا غير عن ال 2009. okay شكرا. طيب بعدين عندنا هون راح نحط، خلينا احطه هون عشان ناخذ مع. oscilloscope، راح اقيس ال voltage من هون. في اختلافات عن 2009. بعدين بدنا اخر شيء بدنا نحط scope. هلا ال scope وين بدي ارجع؟ ال commonly used. ال commonly used، برجع على ال Simulink او على ال Things. او على ال Things. ليش بنعمل mux بين ال current؟ ايش هو عفوا؟ ليش بنعمل mux بين ال current measurement وال voltage measurement؟ هذا راح اعمله، هذا رح نعمله حتى نحطهم على ال axis، على نفس ال axis. بدنا نجيب multiplexer. نفس ال هذا رح نعيد تسميته. وخلص هي عندنا current هون. voltage هون. ايش ضل ناقص؟ GUI. GUI بدي ارجع على ال Sim Power Systems. نحطها هون. نعمل run. نقلل ال simulation time. خلينا نقلل ال simulation time. okay نعمل هاي 1 second. نعمل zoom بال X axis. نزيد ال resolution شوي. okay نطلع انه شغلنا مضبوط. مين عندي ال channel الاول؟ الاصفر ال current. الاصفر وال current حطيناه احنا بالاول، كان الاحسن نحطه بالعكس. على اي حال هاي عندي هون هاي ال voltage، هاي ليش في اختلاف بين هذا ال magnitude وهذا ال magnitude؟ قيمة Z، قيمة. عندي هلا وبعدين بدنا نتاكد من الزاوية. هي عندي الزاوية هون، هي zero crossing تبع ال voltage، zero crossing تقريبا 45 درجة زي ما احنا هذا، لانه هي عندي هون هي 360 درجة، هي 180 درجة، هي 90 درجة، هي 45 درجة. okay شغلنا مضبوط. lagging ولا leading؟ lagging. طبعا هذا كمان ميزته انه بعطيني ال initial. اذا رجعنا هون جينا راح تلاحظوا هون في عندنا transient. خلينا احاول اجيبه بشكل احسن من هيك. okay ما رجع ل zero، ما رجعش ل zero بالضبط. المفروض انه هو ال initial value يبدا من zero. ليش هو مش بادئ من zero؟ المفروض يبدا من zero. لا دكتور دائما ال voltage اللي عند الصفر وال current المفروض ال initial value تبعه zero. نشوف ال initial value تبع ال inductor هون. مش معطيني هون set initial. okay هاي محطوط zero هون. نعمل له run مرة ثانية. هلا بزبط. okay، هاي ال initial value تبع ال current zero، بدينا بدا ال transient ما فيش هون زاوية، بعدين لما وصلنا steady state صارت الزاوية 45 درجه، يعني تقريبا حتى هون هي واصله 45 درجه هون تقريبا. Okay ماشي، اطفي هذا ولا حنزيد على التسجيل، بطفي انا.